راح نعطيكم واحد الفيديو تشوفوه. حل رئيس الجمهورية العربية الصحراوية الديمقراطية إبراهيم غالي بالجزائر للمشاركة في فعاليات الطبعة الرابعة لمعرض التجارة البينية الإفريقية. كارثة بصراحة، الفراغ اللي رانا عايشينه، ما عندناش واش نديرو. ولا بالنسبة لهم حدث مثل هذا حدث عالمي، لانه ما عندناش احداث، ما عندناش نشاط، لا يوجد نشاط، لا يوجد نشاط. اصبح زيارة وزير خارجية زداين جاين باينغ هاين، واحد ما يسمع بها، اصبح حدث، واستقبله رئيس الجمهوريه، قائد اركان الجيش، رئيس الحكومه، وزير كذا، وزير. شكون هذايا؟ وزير خارجية. ايه، وزير خارجية تاع واش؟ تاع امريكان؟ لا لا. تاع روسيا؟ لا لا. تاع السنغال؟ تاع السعوديه؟ لا لا. تاع ايطاليا؟ لا لا. تاع من؟ تاع جزيرة بق بق سلق بق جق بق. ما عندناش، لا يوجد اي نشاط، اي حدث، لدرجة اننا اللا حدث اصبح حدث، اللا حدث اصبح حدث تتناقله وسائل الاعلام وكذا. ومن خلال هذا المهرجان الجزائر ستقتحم افريقيا. باه تقتحمها، باه.